السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهاردة معادنا مع فيديو ازاي نعمل فورمات او ضبط مصنع لجهاز شاومي. كل اجهزة شاومي طبعا الفكرة هتبقى واحدة. الشرح بتاعنا النهاردة هنطبقه على جهاز شاومي ريدمي نوت 9 برو. ان شاء الله هنبدأ مع بعض كده، بس اهم حاجة قبل ما تبدأ الفورمات بتاعك لازم تتأكد ان انت تحذف اي حاجة انت مش يعني تكون متأكد ان الحاجة اللي عندك ما انتش محتاجها. يعني اي حاجة تخاف عليها لازم تنقلها طبعا في مكان تاني. تمام. وطبعا يكون حساب الجيميل بتاعك تكون عارفه عشان ما يحصلش اي مشكلة بعد ما تفتح الجهاز من الاول تاني. هيقابلك مشكلة مثلا ان هو مقفول، حماية يعني. لازم تكون عارف الجيميل بتاعك اللي على الجهاز لو انت مدخل له جيميل، ولازم او تحذفه قبل ما تعمل الفورمات بتاعك. فقبل ما اول خطوه طبعا هنعملها ان شاء الله، هنبدا بالفورمات بتاعنا او ضبط المصنع بتاعنا، ان احنا نعمل اغلاق للجهاز. هنعمل زرار باور اهوت، هنطفي الجهاز كده الطريقه العاديه. طبعا هنطفي الجهاز، موضوع سهل جدا مش هياخد مننا حاجه ان شاء الله. بعد ما طفى الجهاز معانا اهوت، هنبدا نعمل فورمات ازاي. هندوس على زرار الباور مع زرار رفع الصوت مع بعض في وقت واحد. هنعمل كده مع بعض اهوت. تمام. خلاص كده. تمام. لمدة 5 ثواني أو 10 ثواني بالكتير يعني هتطلع لك القايمة دي اللي فيها 3 اختيارات. هتختار بين القايمة دي بزرار خفض الصوت أو رفع الصوت، يعني تطلع وتنزل بالزرارين اللي هم بتوع خفض الصوت وإيه ورفع الصوت. هتنزل على كلمة وايب داتا اللي في النص دي، الاختيار اللي هو نمرة 2 ده، وتدوس انتر بزرار الباور. يعني هتضغط على الباور عشان تختار الاختيار ده. هيقول لك وايب اول داتا، هتقول له اوكي. بالباور برضه هتدوس على زر الباور، تنزل خطوه تحت كده على كلمه كونفيرم، وتعمل له كونفيرم او موافق. هيبدا يعمل فورمات اهوت. خلص هو خلاص لحد ما يقول لك الرساله دي داتا وايب سكسسفولي، يعني خلاص كل الداتا اللي عندك على الجهاز اتمسحت واتعمل لها ضبط مصنع من الاول وجديد. هتدوس على كلمه باك تو مين منيو بالزر الباور، وكمان مره عشان تعمل ريبوت للجهاز كمان. خلاص كده كده الجهاز هيعمل لنفسه ريبوت، هيعمل اعادة تشغيل لنفسه، وهنكمل بقية الخطوات مع بعض ان شاء الله. طبعا يعني الخطوة دي بتبقى مهمة جدا لينا في حالات طبعا كتير، لما تحس ان الجهاز بتاعك اداؤه اتغير، او حاسس ان الجهاز بتاعك في حاجات غريبة بتحصل عليه او فيروسات او كده، فانت بتبقى عايز ترجع الجهاز زي ما كان بالظبط. يعني مكان طبعا احنا كده نرجع جهاز كأنك لسه شاري جديد، معلوش اي داتا ومعلوش اي حاجة خالص. تمام. هو بياخد شويه بس كده على ما يفتح. دي الواجهه بتاعته. هنكمل بقيه الخطوات مع بعض. هو بس بياخد حبه كده في اعاده الفتح بتاعه لما يكون عامل ضبط مصنع، علشان بيظبط نفسه طبعا ويثبت تطبيقاته والاندرويد بتاعه. فهنخلينا معاه كده لحد ما يفتح عشان نشوف هنعمل الخطوه اللي بعد كده ايه. ما زال بيفتح يا شباب اهوت. طبعا انا وقفت التسجيل شويه علشان ما يضيعش وقت كبير معاكم، وتشوفوا الخطوات باختصار يعني كده بدون ما ناخد وقت كبير فيها. تمام يا شباب، كده بيفتح اهوت معانا اهوت. دي الواجهه الاولى بتاعته. دي اول حاجه ما بيفتح معانا، بتدوس على السهم اللي هنا ده كده. هيختار طبعا اللغه العربيه، متظبط على اللغه العربيه. انت بتختار اللغه اللي انت عايزها وتدوس على السهم الازرق ده اهوت. برضو بيظبط على اسف، بيظبط على المنطقه، هو مظبوط على مصر اهوت. وبندوس برضو على السهم الازرق. الاتفاقية هنعلم على كلمة لقد قرأت ديت بالأزرق كده، وندوس على السهم الأزرق برضو. كده بيتحقق من وجود بطاقة SIM، فبيقول إن مفيش. هندوس على السهم الأزرق. هنضيف الشبكة بتاعتنا، هنعمل إضافة شبكة لأن الشبكة بتاعتي مخفية. هضيف الشبكة وارجع لكم عشان ما اضيعش وقتكم فيها. تمام كده يا شباب. هو هنعمل اتصال. كده بيعمل اتصال اهو يا شباب. خلاص هو عمل اتصال بالشبكة بتاعت الواي فاي بتاعتنا. وندوس تاني على السهم الأزرق اللي تحت ده. طبعا بيعمل بحث عن التحديثات بعد ما بيتصل بالواي فاي.
وننتظر معاه لحد ما يخلص الخطوة دي. الموضوع سهل جدا يا جماعة، اي حد ممكن يعمله، بدل ما يروح لاي حد ويعرض خصوصيته للخطر. طبعا لو وداه لمكان صيانة او كده، لو انت قلقان على الحاجة اللي عندك على الجهاز، انت كده كده بتفرمط. تمام يا شباب. هو طبعا هو بيقول لك نسخ التطبيقات والبيانات، تقدر تختار التطبيقات اللي انت هتنسخها، فانت تقول له عدم النسخ او التالية، فاحنا هنعمل عدم النسخ. عايز تعمل التالية طبعا عادي، مفيش مشكلة، هي برضو جاري التحقق من المعلومات، وبيطلب منك انك تدخل البريد الالكتروني الجيميل بتاعك اللي انا قلت لك عليه في البداية. انا هعمل تخطي ننزل لتحت خالص ونكتب قبول. بعد كده هو بيقول لك ان الحاجات دي موجودة، ان انت المفروض تنزلها، فهتعمل موافق. جاري اضافة اللمسات النهائية، قد يستغرق ذلك بضع دقائق. طبعا هو بيقول لك تعمل حساب على الام اي ده اللي هو الخاص بشاومي، فانا هقول له تخطي، مش دلوقتي، مش هعمل انا الكلام ده. جاري الحصول على معلومات حماية الجهاز. معايا يا جماعة، نشوف خطوات كده اما يخلص الحتة دي. بعد كده الخطوة اللي بعد كده ان هو بيقول لك تعيين كلمة مرور، بصمة الاصبع، قفل الشاشة. احنا هنتخطى الكلام ده كله وانت تبقى تعمله، طبعا ده سهل جوه الجهاز. نعمل تخطي، وهنعمل برضو هندوس على السهم الازرق ده. طبعا ده بيخصص بقى المشغل الافتراضي عايزه بالشكل ده او بالشكل ده، فمش هتفرق، انت تختار اللي انت يريحك. وندوس على السهم الازرق، برضو الوضع اللي انت عايزه ده او ده. فانا هدوس على السهم الازرق اكمل. كده بيقول لك اكتمل التثبيت، انت جاهز للانطلاق. الفورمات يا جماعه ما هوش صعب ولا حاجه، لكن انت ممكن تقابل مشاكل. يعني هو المفروض غالبا ما فيش مشاكل ولا حاجه يعني، لكن هندوس على السهم ده اخر حاجه عشان يعمل تحميل التطبيقات بتاعه الجهاز. في الغالب ان انت ما بتقابلش مشاكل زي ما انا عملت كده، لكن هو ممكن يعني يحصل ان انت يطلب منك الجيميل او يقفل الجهاز، القفل اللي هو بتاع الحمايه، لو انت عليه جيميل وانت ما لازم تدخل بيه. ساعات كده الجهاز يطلب منك انك لازم تدخل بالجيميل بتاعك على جهازك. فدي حاجه تخلي بالكم منها، انك انت تبقى عارف قبل ما تعمل الفورمات ان الجهاز بتاعك هيطلب الجيميل بتاعك، فلازم تبقى عارف الجيميل اللي كان موجود على الجهاز قبل ما تعمل فورمات احتياطي يعني. طلب منك ماشي بتدخله، ما طلبش منك انت كده كده في التمام في السليم، زي ما احنا عملنا دلوقتي. يعني كده الجهاز بتاعنا كأنه لسه جديد زيرو، يعني ما عملناش اي حاجة خالص عليه. وده كان فيديو النهاردة، واتمنى الناس تكون استفادت منه. لو في اي سؤال يا ريت تكتبوا لنا في التعليقات. شكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.